كلياتنا نتعاون على هذا المشروع. نرجع شوي على دوما وعلى قضاء اللترون. الكتار بيسألوا انه ليه اختارت وزارة السياحة بلدة دوما؟ ليه مش بلدة ثانية؟ نحن بوزارة السياحة متبعين سياسة الباب المفتوح، وكلكم بتشهدوا ما حدا اجى على وزارة السياحة وترك وزارة السياحة الا ما كان الطلب اللي قدمه كان في تجاوب سريع من وزارة السياحة. نحن بننطر المجالس البلدية تكون هي نشيطة وهي يكون عندها هالطموح انه توصل مثل ما عملت بلدية دوما. نحن رح بقضاء اللترون، وهلا مش بالسياسة، مع انه بالسياسة هذا الشيء بنشوف حالنا فيه، انه النائب جبران باسيل اللي عملوا بمدينة اللترون من انماء سياحي واقتصادي اللي شهدته مدينة اللترون اخر يمكن 8 او 10 سنين، هي من المدن المتقدمة جدا. لذلك رح يكون في عندنا من بعد هالنهار الطويل بدوما زيارة البترون مع الأمين العام، مع الرئيس الاستثنائي لبلدية البترون أستاذنا سليم الحرك ورئيس اتحاد بلديات البترون، مشان نعمل جولة بالبترون مع الأمين العام ونشوف كيف فينا من أي باب فينا نرشح البترون مشان تنال جائزة عالمية. هيدا الشيء كمان عم نعمله لبلدة إهدن. رئيس بلدية إهدن زغطة تقدم بملف ورح يكونوا كمان من المرشحين، مش على نفس المنافسة إنما على نفس المنظمة، ممكن تكون مع المنظمة العالمية للسياحة. سنة 2023.